مرحبا شباب، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم عندنا فيديو مين بيعرفني اكثر مع نايا وكريستين. طبعا نايا اختي التوأم، كريستين اول شيء رفيقتي. اسمي كريستينا. احمد ونايا اسم. فمين بيعرفني اكثر؟ طبعا اذا نايا خسرت اللي هي توأمي حتكون كثير ما مشكلة اخسر، ما كبيرة، اخسر. واذا بتربح كريس يعني حتكون عن جد شيء حلو انه رفيقتي بتعرفني. اذا انا عرفت، على فكرة احمد انا فعليا يعني ما كثير بعرف اشياء عنه، بس بتعرف ال basics يعني. Yes. شيء حلو. لا، لما اقول cut معناتها اسكتوا. عمرك. مشان بدي احكي ملاحظة يعني. يلا يا شباب، اول سؤال مع نايا وكريس. بس يا شباب والبنات ايش الوضع؟ الشباب هي جمع بنات وشباب. احمد ايش رايك اول شيء؟ اكفر كفره هالشيء، يقول ليش تكفر؟ هلا عن جد هالشي، طب العبوا بروح رياضية. تمام. تمام، عن جد رح يطلعها Okay. على المونتاج، كل شيء مبين بلا اصل نقطة. فيا شباب، اللي بيفوز هلا معنا بالاسئلة حيربح معنا هدية، الهدية طبعا هلا ماني مجهزة. هدية بالاخضر رح ولا نكون- بالشو؟ كيف ليش؟ بالاخضر. لا، ما هي مصاري جماعة، هي هدية عن جد هدية، أنا رح أجيب معنوية؟ هدية وأحطها جوا box وأهديكم إياها اللي بفوز طبعا. فإذا حابين تتابعوا يومياتنا على الانستغرام انزلوا تحت بالوصف وضيفوا حسابنا أنا ونايا وكريستين، معلش. لا please please مشان الله. تمام، جاهزين؟ طبعا هو يمكن بتعرفوه، فالجواب أول هو بياضة. تمام؟ شو أكثر أكلة بحبها؟ دجاج. كانجي. فروج ودجاج وهيك. وحشة يا رب، كثير بحبه، بس انه بيجي معهم، بس انا بفضله اول الفروج والدجاج. شفتي؟ طبعا هي قضيتها بالعام الفروج والدجاج ما حدا بتعرف شيء، مشان هيك هي ربحت. لازم انت كنت تعرفي هالشيء معي. السؤال الثاني كمان بتعرفوه، السرعة البديهة لازم، تمام؟ اكيد انا البديهة كلها. شو أكثر رياضة بحبها؟ Fitness، حديد يعني. مايا وينك؟ بدي افكر. ايش تفكري؟ ايش الرياضة؟ جيم، حديد؟ ايه. إيش؟ جيم يعني، بس بدي افكر ايش هي يعني. السؤال الثالث، شو أكثر لعبة بلعبها؟ هيك Minecraft. Fortnite. Minecraft. Minecraft؟ صح؟ لا، أنا انت لا ماما، هي المزرعة مايا. شو بقى؟ مزرعة؟ Fortnite. لا. ببجي. لا. كنت عارفة. ما بصير ما بصير، هي اللعبة فيها قواس وبتلموا كروت وبتحطوهم هيك ومدري ايش بتعملوا فيها، ارواح واشياء. لا لا لا. شغلة بتجيبوا كارت هيك بتحطه بهيك. Counter. صح، CS:GO. CS:GO. Counter. Counter. النتيجة 2. هلا صارت النتيجة 2-1 لكريس. هلا بالسؤال الرابع، اللون المفضل تبعي. اسود. ازرق. شو هو ازرق؟ لا، بدي تحديد. ازرق baby blue. وحشة، تركواز. لك شو بتعملي هيك؟ تقولي توأمي توأمي، لك طبيعي انك تجاوبي. ما بدي اذكركم، بس الهدية يعني عم بتروح منكم. ابدا 2-2. ماني متكلمة. السؤال الخامس، أكثر شيء بخليني أعصب. لما حدا ياكل بصوت. اكثر شيء بخليك تعصب. لما حدا يسبسب. انت أنا مرة قلت لك عرفت. اياها امبارح لما انه صورنا. حدا وهو عم يحكي يعيط. لا، الغباء، الغباء، بيكره الغباء. والله وحشة الغباء كثير، انا مستفز خصوصا لما اكون عم بحكي وواحد ما يعرف يجمع يعني. السؤال السادس، أكثر غنية بسمعها هالفترة. اكيد ما بعرف. لو تطلبي مين بيطلع معك يعني بالسيارة كل هاي يوم؟ هاي هاي. لا، لو هالفترة هالفترة. هي عربية ولا تركية؟ عربية. هاي الفرنسية. لك عم بقول لك عربية. What? Bro, what are you talking about, man? طيب، راح اختار ثلاث اغاني وهن حيختاروا واحدة. Okay. لا لا لا، الغنية الأولى. ألف. لا، بشوي، بشوي، بشوي. الأشعار بيحكي طب خلينا عن- نحكي. عرفت، عرفت، لأنه عرفت. هذا انا وين بطلع؟ أنا ماني يلا، طبعا نقطة. 24 ساعة أعرف كل شيء عنه. السؤال السابع، فاكهتي المفضلة. أناناس. والله وحشة، شلون يا اشبك جنب شوي. لسه بطلع فيها، كنا عم نضحك أنا وهي. بتروح هدية ها. أكثر حيوان بحبه. القطة. صح، وحشة أنا. أنا كنت أقول مياو هذا، بس كنت عم بحاول ألاقي اسم. بدنا نكون شوي حماس، اضحكوا، عيطوا، اعملوا شيء، تمام؟ طبعا انا ما راح اشرح السؤال، السؤال اللي عن جد بيعرف جوابه هو اللي راح يفوز يعني بالسؤال، تمام؟ انت قايله قدامك كثير وانت لازم تعرفيه من قبل. Okay. طيب. اكثر شيء بحبه بالسيارات. شيء يكون صفة او اللون. شغله بالسيارة اللون. تكون فيها كثير بحبها. لا. اللون. الجنط. لا. اللون. لا. ال package. لا. شرحت لك. دقيقة شوي. الأضوية، اللدات، سرعة. السماعات. هيك شيء بخلص الساعة. السماعات. لك اسمعي شوي، شو علي طلع ده. السماعة بفر. صلي على النبي. اخي انا البول او البول مجموعة بقول. الصوت. لا. ال steering. لا. المحرك. لا. الأضوية، ضوء صوت السيارة، صوت محرك. الأضوية. الكش. هذول شغلات بحبهم، بس اكثر شغله بحبها عن جد يعني. دواليب. المكيف. لا. لا بقى أحمد، لا. 2000 years later. يلا. لا بقى. التعديل الخارجي ولا داخلي؟ خارجي. انت over يعني. حسرة. عرفكم اياها؟ ايه. الاولى اول، ها شيء له علاقة بالفوق. بالفوق فتحة سقف؟ انه يكون مكشوفة. وحشة، شو ما بتعرفيها؟ والله ما بينعمل؟ بعرفها. أول مرة بعرفها. هذا في بينعمل. سيارة كشف، ايه طبعا في كثير سيارات انت بتعملي لها اياها هون. بس انت قول انا في مواصفة بالسيارة أساسية. طبعا هلا النتيجة 4-5 لنايا. السؤال العاشر، شيء خاص فيني بحب يكون عندي منه كثير. كمبيوترات. لا. شيء انت بتستخدمه استخدام شخصي؟ ايه. لبس. العلب، بوكسات. لا لا لا، شيء دائما بستخدمه. عطر. صح. عطور. وحشة. كنت قدامك يا نايا. حزروا ليش؟ لانه هذا بضل بمكس بال perfumes وقت ما نصور، فبحس انه حسيت انه هو بيهتم بالعطور. 5-5 تعادل. تمام. شيء ما بحب حدا يلمسه ابدا خاص فيني. العطور. لا هذا ال setup حقتك. صح، ال setup تبعي ما بحب حدا يقرب يا شباب على الاجهزة تبعيتي طاوه، خصوصا الاولاد الصغار، بس حدا قرب كل شيء كل شيء هو بيخرب. لانه انا بجي لهون مع ميرا، فكل ما بتجي ميرا بتصوب ناحيته انه لا يا شباب ميرا حباب. صح. السؤال رقم 12. okay. شو الفصل اللي بحبه؟ صيف. ربيع. صح، صيف. هلا هلا. ربيع ربيع، ما في حدا ما بحب الربيع. يا الله وقت كنا عم نصور فيديو الموتورات قال لك انه هو كثير بحب الصيف، حتى انا كنت عم قلت انه انا بنت شتوية بحب الشتاء، هو قال لي لا انا بحب الصيف. صح، وكثير ما يطلع فعلا قايله قدامي، بس عادي قالت الجواب اللي اقرب اللي هو الربيع. السؤال اللي بعده اللي بجاوب اول، شو لون عيوني؟ لون عسلي. وحشة. عسلي غامق يعني، بس انه هي جاوبت اول. بدي ما بعرف انا شو، ولا مرة focus. صارت هي 7 انا 6. السؤال الحاسم هلا، اذا انت بتجاوبي عليه انت بتربحي، واذا انت بتجاوبي عليه بتجيبوا التعادل. تمام يلا. تمام. سؤالي هو كمان مين حيجاوبه اول، ولازم تكونوا بتعرفوه، يلا، يعني ان شاء الله تكونوا بتعرفيه. يلا. شو هي امنيتي؟ انه يصير عندك موتورات وسيارات. لا. انه نطلع على دبي وتعيش. بس اكون عشان اوضح لكم اياها، الامنية هو مو هدف، يعني شيء ما بينعمل، شيء ما بصير الا يعني عن جد امنية، ما إنك مو تطلع على ممكن الفضاء. يصير. ابدا. ما ممكن يصير. يطلع على الفضاء. انه ما يموت حدا. لا شيء يموت حدا. لانه معقول ما هي امنيتك؟ انه معقول تكون هي امنيتك؟ يعني شيء عن جد ما بينعمل الا يعني بقوة خارقة، يعني فهمتوا علي؟ انك تطير. انه ما حدا يمرض. شو ما لا عرفتي؟ لا ما بعرفها. شو ما بتعرفي؟ انا دائما بقول لك اذا امنيتي انه اكون يعني اطير. امنية هي، هذا مو هدف. لا ما حبيت ويعني يا جماعة هي مايا يعني استوعابها شوي هيك. الفائز معنا اليوم هو كريستين. طبعا لازم تحطوا لي تاج، تاج، انا تحطوا لي تاج والله اني ما بعرف شيء عنه والله، هدول معلومات. بس بتعرفوا لما هيك يجي حدا من اخواتكم يسالكم سؤال وتحسوا شوي غريبة، ما بيعرف يرقص بقول هلا شوفوا، هي ما بتعرف الاجوبة، بس هي كثير عم تجاوب بسرعة، فحتى اذا هي سؤال ما بتعرفه عم تجاوبه وعم بيطلع يمكن بالحظ، فانت حتى لما بتعرفي انت بس جاوبي، يعني عم بقول لك اعتمدي على السرعة البديهة. يلا وين الهدية؟ يعني كذب، اخذ فيديو منها وكذب علي. لا لا شو ليش عم تطلع على الجنب انه عم تدبر شي هديه؟ لا لا عن جد في هديه، هي انا رح اعطيك اياها وعد، حظبطها واعطيها اياها، ولنايا ان شاء الله بتحدي جديد بتربحي. لا بدي اخذ هلا بروح معه، هو عم انا بدك تاخذي كف ورفسه. وين الهدية احمد؟ انا ما بستوعب. ولا هديه يا جماعة، حتى بنهاية الفيديو حيكون غير يوم، حجيبها حذكرها بالفيديو وحاطيها. بلش يرشر لي ما بعرف. بدي box فيه سناكات كوريه. انا بختار ايش على كيفك. ولهون نكون وصلنا لنهاية الفيديو، واذا حبيتوا هالنوع من الفيديوهات حامل فيديو ثاني نايا ضد يزن اللي هو اخوي الاصغر، لا تنسوا تحطوا like و subscribe و bye bye.